Kylian Mbappé quitte bel et bien le PSG en fin de saison. La star du PSG, Kylian Mbappé, va quitter le PSG cet été. Ouais, Kylian Mbappé quitte le PSG. À la fin de la saison, مبابي وباريس سان جيرمان أطول مسلسل في عالم الساحرة المستديرة. مبابي يريد الرحيل. عرض جديد من ناصر الخليفي. مبابي سيجدد مع باريس. مبابي سيرحل من فرنسا. اتصال من ماكرون. مبابي سيبقى في حديقة الأمراء. مدرب جديد، لاعبين جدد. مبابي سعيد في فريقه وعينه على الأبطال. سنوات في بارك دي برانس، هيمنة محلية وإخفاق أوروبي، لكن هذه المرة الأمر مختلف. قصة مبابي مع باريس سان جيرمان قد وصلت إلى نهايتها، حيث أخبر كيليان إدارة باريس أن هذا الموسم سيكون هو الأخير بالنسبة له بقميص باريس. خبر تناقلته مختلف المحطات والصحف العالمية. خبر سيكون له تأثير كبير على النادي الباريسي. قد يكون للويس إنريكي رأي آخر، حيث قال بأن النادي الباريسي أكبر من أي لاعب. إنك لا تتحدث عن أي لاعب يا لويس، إنك تتحدث عن كيليان. مبابي يبقى رقما صعبا ومن الصعب تعويضه، وإذا ما أردت أن تتأكد انظر لحال برشلونة بعد رحيل ميسي. باريس سيكون الخاسر الأكبر، والدوري الفرنسي سيفقد لاعبا من طينة الكبار. ستقل المشاهدات ولن يعود الدوري الفرنسي وجهة للنجوم الكبار. ويبقى السؤال الأهم، أي قميص سيرتدي مبابي الموسم القادم؟ غالبية الصحف أكدت أن مبابي مدريديا 100%، وهناك من يعتقد أنه سيرحل لإنجلترا، هناك حيث المنافسة مشتعلة. لكن يبقى حلم اللاعب منذ صغره أن يرتدي قميص النادي الملكي، لكن في كرة القدم كل شيء ممكن. قد يرتدي مبابي قميص مدريد وقد نشاهده في فريق آخر، لكن هل يسمح الداهية بيريز بذلك؟ رئيس محنك يعمل على تجديد النادي بأكمله، يعرف كيف يخطط. جلب مبابي يعني ضمان المنافسة في أوروبا للأعوام القادمة. فريق شاب ولاعبين في بداية مسيرتهم، الألقاب ستكون مضمونة مع هذا الجيل. السيطرة على إسبانيا وعين على أوروبا. إنه ببساطة الداهية فلورنتينو بيريز، أفضل رئيس في تاريخ ريال مدريد، ولما لا أفضل رئيس نادي في تاريخ كرة القدم. أراكم في فيديو قادم بإذن الله. الله المعين.